يرضيك ابقى محتاجه لك وما لقيتش. انا مش عايز اروح غزه عشان اسرائيل، انا عايز اروح غزه عشان فلسطين. انت ناسي الاتفاقيه دي؟ غزه بقت بتاعتنا من سنين. تعرف ان الاسرائيليين ملهمش اي حدود للتعب. انت عارف ان انا بخاف عليا. شو بتسوي هنا يا مصري؟ طفل مصري مشكله كبيره. ابنك ارهابي اللي مقبوض عليهم دول ولادي. اشمعنى انا غزه ما ينفعش اروح غزه؟ اسمع كلامي بقى، الناس بتموت كل يوم في غزه بالولاد. بريء. الله معكم. معنا حصل محاوط غزة من كل حد. إذا كان هو مش قادر يحمي نفسه. حسن! أنا ما أعرفش عايش ولا ميت.